مولع بالوطن قلبي. والعراق. والعراق، لأن الأبهى والأجمل والأعرق. أحب الناصرية أنا. والعراق. قف يا كون لبلادي تحية. الله الله الله. الله يبارك فيك. أنا الوجه من الدخان سومر. أويلاه. أنا الوجه من الدخان سومر، مضيفانا وعلي هواي سومر. الله. أنا ذي قار والعنوان سومر، وكل الكون علمت بجديد. فعلا فعلا. دخان المضايف سومراني. ايه ايه ابو عماد. دخان المضايف سومراني، ايش كثر عانيت ياما الناصرية عانت، ترى عانت. دخان المضايف سومراني، ايش كثر عانيت ياما. سومراني. من ذي قار اصلي؟ سومراني. سومر يا الله. احنا سومر ترى، اهل الهور مو صح صح صح. من ذي قار اصلي سومراني، انا ابن ام الحضاره الناصريه. ونعم ونعم. نجي على الهواجس هاي العاديه يعني. ايه. نحول عليها. ايه. ايش قلت بشبابك؟ بعد راح الشباب. بحر من الدمع سويت يا ملاي. الله. وتعب من يور حمل عليه يملاي. بسبب قام الوقت يا حيف يملي قراراته ويصيب رداف بيه. مع كل الأسف. أبد ما ودي ألح عليك ملحاي، وصرنا حاي من يدواك واحد من الثاني. أنا بزادي اللي يضيفك دوم ملحي، وملحك صار فوق جروح لي. مع الأسف والله. المصايب راكن بروحي وطنها. أويلاه. ولا ساعة طلبت هدنه. وطنها. خايب يا عراق انت. وطنها. شمالك ما دريت ايش صار بي. قسم هاي بعد شو اسمه، انا اتحدى هاي الدنيا. يقول قسم بالهزة ولولة لبنها. خوش. قسم بالهزة ولولة لبنها وربت وارضعت صافي لبنها. جبال من الإبل راسي. الله الله. فوق الغيم لبنيها حد هام الثريا. الله. نكبات النوايب عللني. عللني. واسباب الشماته عللني. ألا يا عقال راسي عللني عنيد وما تخوفني المنية. الله يا ابو عماد، ان شاء الله عقالك عالي. الله يسلمك. اي والله ابو عماد. انا اشكركم على حسن الاستماع. الله يسلمك. وطيتوني وقت هم هواي اعتقد. والله العظيم هو هذا الحكي كنا نريده. اشكرك. الله يسلمك. ممنون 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 ممنون.